شفي غاسا مزوارو نروح نقرا دا المولود ديال السداوي لونيفرسيتي الجزائر نلا دي ليسي تكنيك انزلو كل سنتافينا نروح نقرا دنوا هسا مزوارو في شفي غاسا مزوارو نلا نقرا يقول لا كلا كلاس امثاقيا كامثاقيا شفي غا مسكين لي كارت جيوغرافي تيمبارانين إلاس السنين من يكشم نوزلون بوضالازيك المنوفا أكو طوابل أكو كوارسين شوران لوفا أزال نا 10 نا 15 بدنا كذا فيه ولا شام كان دقيق نبدا كا نبض نكنا نبدا كاينين كل يوم ساعة كاينين وكنا نهار باش نبدا المولود يحس كذاك ربح ثفاف هو واجب الناس ربح ثفاتي ولا إلا وضم أجديد دابا زيد لنا 10 إكس غراي نادي 60 ناضي 50 ناضي 60 غاين تقريبا الناس واش فيها مثلا الناس زر كان الناس هو اساسا ديال لونفي تياتر يساوي يا داوينا غاين لك اليوم غنولي وانا ويس سينا ويس ثلاثه يون لونفي تياتر غايت شرط كواسندي ما إلا قد أعطاه زيك وكان ترسم كان يقطع الميل يمين إيد 71 71 إيد صوت واضم تمازيغ توكلنا لما مسير اسم ولد هكا ولا دينا ولا وليد اسم سلايا نتدينا ما فرحات سيما يتمورا ملف غنزيكا تمورتنا سدراك لما نسنا كنو نزاريون تولات يوغاد يسا نتمازيغنا غندالا نتمازيغان سبينيد نوم ثموسليان تمازغنا غي تمور ثاكيا تمورتنا تربين دراون سن وكنا تقدرنا ثمورت ندلال هكا حملنا ثمورت نسن ثمورت زوران سن اذكر نتوالي وياه يدي صربينا راه مسن دادا ونتمورت ندلال نكونيا مازال عندنا لا نحمل ثمورت نتقدر الاخوان نتمورت لي لا واذا غنفكا ثمورت راه تمورت النار يوكني هي اليوم غادي يفكا فود ماشي الويلان كان دي تمورت كوورن وتوالينا راه ثفات مليون يفاق سي تمورت انا ديو غالولي سوغر تمورت اللي كان الكيرا الجزائر أكون مقارن ويدي إلا ندي خدامني كفان دي دوناكن تمورت فرنسا يكف كان فودا مقارن الكيرا الجزائر لو فلان السويد سي خدامني إلا ندي فرنسا يطف الكيرا الجزائر يتوقفوا ماذا دري ما دير كازن أشحال بويديك جال هذا يخدم رونو أنا بوجو هذه فاطمه ديت ادياوي الكونتينيس هذا يروح هذه يوضع تمورت هذه تشيمسيون هذه فاطمه ديت كذا كينجوا ديال تسواع في مرنيا الكرا السد بالبني ثاني الصراحه المداكس المدام اكنا ذين خدمه كلمه ديال فرنسا راهو صغار تمازيغ سمسلايس مازيغ لا منطقه هو راهو سروميت انا لو اني نخدم لي دوار ما ذكر ما الحدث بالي فراس سمسلا ماشي ساعه ثاني سيني ماشي يسني ساعه الباك تمازيغ لوبسيون تمازيغ في الباك يسيني السن وين 19 20 19 سنه سنه الغران سنه دارون تمازيغ الساعه دميغا منزوم مالا تسارو نسامي تسكا مانوس كلام زوالو سينا امن تسمع قريت يعني دا شي تولا مري ديالي هكا نوري هكا ملال هذه داكي خصويا داك ودني دارا داك خص نسامي الماكله راه فيها الليكتور مزوارو بين يتسارو ما تيرا اصلا يلي وين السن الكوين يخدم هادي في كافو يتمازيغ تمورتنا تمورنا نظن تمورنا غاصا ندير لا يوم تمورتيس اش دينا سالو غاينا كورا ما وريغ دالي سويس سمع غادي فاغ كوراكين غاور ديك دونا
زيديسيون عشر السديس عشر تكتبيني دبويغ تيروي أنا أوتاوا من أقول جزء عشان سوتاني بعض النزمرة ماليس أين ظن الساعة يلي ونا المزمرة تويزر وين أما كل وين إجلمذن إلى وين يسنن أدسنا سمعنا ناداني دلات مني في الزقار وخامنا بار تي في تملي تقدريس ناكل ليبرا امازيغ الامازيغ يوان ديك السن يسرسل يسوفر تكتات في مغان تمور تنسل وكيلي زمرا ونديني ويخدم ما يخدم 40 سوايع 40 السمانة يخدم 50 ناقص 60 جونيور دي لوكسمبور يزرع دي فرنسا يساعد دي لا فرونتيير يخدم حتى كومبانيات الامريكان يكون اثان دي نيويورك اثان دي ديتروا يخدم دي كومبانيات يخدم الطوموبيلات غاساكنيا يسعى راويس يكون المساج طرق يسويتنا الخمنا ناخذ سبور الدال أكنيا يفاد الوقت يتجاشي توح الوقت يتمازيغ يتسارو أزال 5 سواس ناقيا في مغانا أمد ميكرو هارموت أكو يزيد أكو يمسنون تدار إنسان يورد أدريس دواوال أدريس أنا تفضل أميدا يتسنوزونا كذا هنا سوف يتدى طليان لديسيون وين خطر تصويرات الآن يفاد الوقت إجا إتمازيغ يسوفر يخدم صناعيون النظام يسنيت عمران خالي يخدم تيكوال دكزار تيكوال بومكانا معنا يسعى مراويس معنا يجا شوية الوقت يسعى الأورديناتور عنده يدا أميك بدقوما الخدمة أميك ساعة شوية الوقت هادي السوفر الأورديناتور 50 دقيقة يتسارو تكتاف في مغان ماشي مغان كان باندا إلا مغانا كنت تمازغا يقوم التموسني دي ريزو سوسيو ديال ثمورث أسا الدفاع قبل أنبدو ياكيني مثلا قريب أيتسكيم كيرا ثنقاروت وكنا ديفا أولا بعد أولا كي دينا يليون كيما خدمة ماشي خدمة معنا تمازيغ جيرا ساموريس يالتي كل الميخ المارشالي وجيرا شادو معنا يالتي ميديغورا شوية الوقت أثرقت إثمازيغ تفاهية أين وريغ كساتيد دي لواني كساتيد ما دور ثم ديتوس كذا ما فيلم التلفزيون من شي من سنة قصر شي هكذا ذات وخام لغة هذا اللي نديرو مشروع إلا وين دي جلسني وريغ إلا وين وريغ ما بدا العام كان دي روتال ما ليغ دي الإنجليز ناع دي الألمان ناع النظام ما دفع تمديت وتصرف أروح لي قرواتش مسألة قروات دالي على الأوتيل هذا أزقن أقوم تيدي هنا فهمشي نعطيد أمليس توليانو ثقالان يوغرثن دونيغال زعما يجبنا كثير سافو زروين تيدس نيوغرثن أمشي للنوغ رومان سين أمشي للطفل أمشي للموت أمشي أكدو داني تسخمين والأزقن زمرا ديني أزقن ليس وليث تسوي غنبي يخدم سبور قلت متدر ذاك مازال 10 كيلومتر بند الزهر دو باريس مالا ثوي البناء المندية هادو غادا غاتي داوي مالا ثوي الانسان غادي يخدم سبور من دار سبور لا يديرو ملي كان قيمة كاروس عندنا كنا جوات الأورديناتور السالو غنمزونا كي ندير البرولير أزكن كودريس الوقت نيا وأمزونو كراتي كوين النظام هذاك يوم نتسازل دوني تسازل معنا يلي وين يزمر هادي السفاهية ميكسا شوية هادي السفاهية يثمر يتمازج
ولا مسا ما هون كي انا نكون ضرامو قال انا ماشي تنسلم الويدي فانا بريد تسرت لا بوليتيك الويدي فانا بريد بس ايوا كنا تحكمن بونيت الساعه امطرفان وانا بريد ايوا كنا تحكم ماشي كانت اذا خصم من السن دوني فاك الكل ثمازغا واللي كاين في مالنا اثنى قابل وكدنا تمازغ اما كنا نجو هنا الساعه انقر خاطر مثلا دي ثمورتنا مثلا ما لا نخدم لنا كذلك تبونا عندها طفل نحكم سنقرن ثمورت غاصنا اللي حسب انا صغرنا اداريه اليوم اللي خدنا الميزمات والميزمات ثاير زانا تمزور في القرايه تاغور تموسني اطفال ولايه ديالسن يونو كان وسنا دانو يون ليبراري دونك الحانوس ديالسن ما بين الناس يون الزريغه راه هو الناس تورا يوغار ازنوزويا كتابين ستمازيغ ولا تيضن بروميت نعطيهم تعرف الساعه لا ينفع اجلس يون الاجمع غاص على كتابين اديا يوسنات تورا تسمى الا وضع جديد يعني اطاسيك تسالون اتدير ثموث تورا المزين والذكران زراب لانه كليت تمازح نكلي ورجا يا اليوم تخدم المزمار لا يبغى